السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض دواير متداخله. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. الدايره اللي احنا هنعملها دي هتكون متر ونص في متر ونص. اول حاجه هنعملها هنفتح برجل على 75 سم ونرسم دايره. هبدأ دلوقتي أحدد العرض بتاع الدايرة، هيكون 40 سنتي. هاخد مقاس من أول الدايرة من الخارج للداخل 40 سنتي وأعمل علامة، واجيب نفس البرجل اللي انا رسمت بيه الدايره المتر ونص، ارتكز بالبرجل في نص السقف واعمل علام في الزاويه عند علام ال 40 سم، ارتكز بالبرجل وارسم دايره تاني. وكده حددت ال 40 سم بتاعت الدايره. طبعا في الوقت الحالي الدايره متقسمه 4 عن طريق خط طول وخط عرض، وابدا اقطع الدايره بتاعتي 4 تقطيعات. هاجي على خيط النص وابدا احدد مقاس 20 سم يمين و20 سم شمال، ومن قدام 20 يمين و20 شمال، واوصل العلامات ببعضيها. هنقطع الدايره من ال4 جوانب بنفس الطريقه. هنختار جزء واحد بس من الدايره، وليكن مثلا الجزء ده، وابدا اقيس خيط النص اشوف مقاسه كام. طبعا هو 40 سم، النص بتاعه 20، هتقيس وتحدد النص، وابدا احدد مقاس 7 سم في نص الفراغ ده. يعني ال7 سم هنقسمها نصين، نصها يمين ونصها شمال، عشان يكون في علبه في النص المقاس بتاعها 7. بعد الجبس ما يركب هتبقى 10 سم، اقيس من النص 3.5 يمين و3.5 شمال. هنجيب نفس البرجل اللي احنا استخدمناه واحنا بنرسم الدايره، ترتكز في النص وتعمل علام في البرجل بتاعك عند علام ال7 سم اللي هو اليمين والشمال، وبتعمل فتحتين 2 في البرجل بتاعك. هنبدا دلوقتي نرسم دورانين 2 في الفراغ، يعني بين القطعه والقطعه هنرسم دورانين 2 في المنطقه الفاضيه بس. وتنقل القلم على الفتحه الثانيه. هترسم نفس الدورانين الاتنين في ال4 فراغات بنفس الطريقة. هنيجي في نص السقف هنعمل برجل صغير على بعد 20 سنتي، هنعمل دايرة صغيرة تكون 40 في 40، ونبدأ ان احنا نمسح نقط التقابل. هما خطين 2 بس اللي بيتمسحوا. هنمسح العلامين الاتنين الخارجيين زي كده. هنبدأ دلوقتي في مرحلة تركيب الزاوية. هنبدأ نركب قطع الدوران الصغيرة. قطعة الزاوية اللي انت هتركبها ما تركبهاش من البداية للنهاية، لا، هتسيب فراغ 2 سم يمين وفراغ 2 سم شمال، عشان لما تركب شريحة الجبس بتاعت الجنب ده ما تصدش معاك في الزاوية. هنبدأ دلوقتي في تركيب شرايح الجبس. هنركب القطع الكبيرة الأول. شرايح الجبس دي هيكون السقوط بتاعها 15 سنتي.
هنبدأ دلوقتي نركب الدورانات الصغيرة، السقوط بتاعها هيكون 6 سنتي. هنبدأ دلوقتي في مرحلة ان احنا نوزن شرايح الجبس ونقطع الزيادة. هثبت الميزان بتاعي واخد وزنه على سقوط 13 سنتي. هنبدأ نركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس. هنبدأ دلوقتي في مرحلة ان احنا نمعجن شرايح الجبس. هنبدأ دلوقتي في مرحلة التقفيل. اول حاجة هنقفلها الدايرة الصغيرة. هنبدأ دلوقتي نرسم نفس الرسمة تاني. أول حاجة هنعملها هنقسم السقف طول وعرض. هنبدأ نرسم الدايرة الخارجية الأول. في البداية فتحنا برجل على 75 سنتي ورسمنا دايرة 1.5 متر في 1.5 متر. هتزود في البرجل 75 سنتي، هتزود فيه للخارج قيمة بيت الليد اللي انت عاوزها، سواء 7 سنتي سواء 10 سنتي، وترسم نفس الدايرة. ودي كانت اول حاجة عملناها. تاني حاجة عملناها ان احنا حددنا العرض بتاع الدايرة 40 سنتي. هنبدأ نزود قيمة بيت الليد بتاعت الدايرة من الداخل. يعني بدل ما تقيس وتعلم 40 سنتي، لا، هتزود 7 او 6 سنتي بتاعت الدايرة من الداخل. هنبدأ دلوقتي ان احنا نقطع الدايرة من الاربع جوانب. في البداية كنا سايبين 20 سنتي فراغ من اليمين و20 سنتي فراغ من الشمال. هنبدأ دلوقتي نخش للداخل قيمة بيت الليد. يعني بدل ما تعلم 20 سنتي هتقل قيمة بيت الليد اللي انت عاوزها، سواء 7 او 10 براحتك. انا بالنسبة لي 6 سنتي كفاية. يعني بدل 20 لا، هقيس 14 سنتي واعمل علامة. اجي على خيط النص من قدام هقيس 14 يمين و14 شمال. علمت من قدام بتعلم من ورا، 14 يمين و14 شمال، وبتوصل العلامين ببعضهم. طبعا كنا عاملين برجل على 20 سنتي ورسمنا دايرة 40 في 40. هتسيب قيمة بيت الليد اللي انت عاوزها وترسم الدايرة. ونبدأ في مرحلة التقطيع.
هنبدأ نركب الزاوية الخارجية بتاعت وش بيت الليد. هنبدأ دلوقتي نركب شريحة الجبس الصغيرة بتاعت وش بيت الليد، المقاس بتاعها هيكون 6 سنتي. طبعا انا قطعت الدايره 4 اجزاء لان هي مطلوبه مني تكون ب4، لكن انت تقدر تعملها بالعدد اللي انت عاوزه، تنفع ب4، تنفع ب5، تنفع ب6، تنفع ب8، تنفع باي عدد انت عاوزه. الفكره كلها في ايه؟ لطريقه تقسيمك للدايره من البدايه. لو انت عايزها ب4 هتقسم الدايره بتاعتك على 4، عايزها ب6 قطع هتقسم الدايره من البدايه على 6. وبالنسبه للدايره الكبيره انا عامل العرض بتاعها 40 سم، طلعت بيت ليد 6 من بره و6 من جوه. انت تقدر تتحكم في المقاس براحتك، يعني بدل 40 ممكن تبقى 20، تبقى 25 براحتك. وهنبدأ دلوقتي في مرحلة المعجون.